السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعطيكم نموذج للفرض الاول اللي غادي يقدر يتحط لكم في المراقبه المستمره في ماده الفرنسيه، وفي نفس الوقت امتحان تجريبي بالنسبه للناس اللي دايرين باك ليبر. يعني غنحاول نرضي طرفين، الثانيه بكالوريا متمدرسين والثانيه بكالوريا احرار. نوجدوا مع الناس ديال الاحرار الامتحان الجهوي، ونوجدوا معكم حتى نتوما الناس تاع الثانيه بكالوريا المتمدرسين، نوجدوا معكم المراقبه المستمره باش هكا كلشي يرفع من الحظوظ ديالو في النجاح. هاد لا فيديو فقط غادي نقرا لكم لي كيسيون ونوريكم لو تكست اللي عطيتكم اللي معلقه بلو كونت فيلوزوفي كونديد. طبيعه الحال غنقولها لكم باش حيت هي اصلا اول غومون كاينه عندنا، والفيديو المجيء ان شاء الله هو اللي غادي يكون فيه التصحيح ديال هذا الفرض هذا او هذا الامتحان التجريبي. نتمنى كلشي يتفاعل مع هذا لا فيديو. بطبيعه الحال الا عجبكم الطريقه ديال الخدمه ديالي ولا عجبكم المحتوى ديال لاشين، كنبغي كلشي كليكي على جنب باش هكا يطلع لا فيديو، واي واحد يلاه التحق بنا ما ينساش يفعل زر الجرس باش يوصلوا اي جديد. نبداو على بركه الله. هذا الفرض او الامتحان التجريبي lisez attentivement le texte et répondez aux questions suivantes. ضروري خاصكم تقراو لو تكست با مال دو فوا، عاد تمشيو تجاوبوا على لي كيسيون ديال الكومبريونسيون. المهم هذه هي لو تكست باديه من بونغلوس اونسيني كدا حتى هنايا اي باغ كونسيكون دو توت لا تيغ. المهم راه ديجا شرحنا هادشي هذا. المهم حاولوا ديروا نتوما واحد ليفور. بالنسبه ليتود دو تكست عليها 10 ديال النقاط. بين قوسين الا كان الفرض فيه ساعه عند الاستاذ غادي يدير لكم غير ليتود دو تكست، يعني لو تكست افيك لي كيسيون دو كومبريونسيون. الا كان الفرض الاستاذ باغي يدير جو سويع دونك راه غادي يدخل لكم حتى البرودكسيون اكريت في الفرض. المهم نتوما خدموا سواء كان فرض سواء الامتحان الجهوي بالنسبه للاحرار. غنخلي لكم في لاباج فيسبوك، من الاحسن دخلوا لاباج فيسبوك غادي تلقاو على شكل فوطو، وفي نفس الوقت غادي نلوحو على شكل بي دي اف. اللي بغى تيليشارجي بي دي اف واللي ما تيليشارجاش ليه باش ما نوقعوش في نفس المشاكل غادي نلوحو على شكل تصاور، دخلوهم وتجيكم القضيه مزيان. هاد ليتود دو تكست كتنقسم ثلاثه. اول جزء هو الكونتكستواليزاسيون دو تكست، يعني معلومات خاصك ولا بدا تكون عارفهم على هاد لو كونت ديالنا. غوكوبي كومبليتي لو طابلو سويفون، ما خاصكمش تضيعوا هادشي. انا درت لكم هنا التنقيط ديال الامتحان الجهوي، الاستاذ يقدر يضوب لكم النقاط لما بغاش يدير 10 ديال الاسئله. غادي تنقلوا لو طابلو وغادي تجاوبوا عليه، وكل خانه جاوبتوا عليها على 0.25. اذا لو طابلو كامل عليه نقطه. لو تيتر دو لوفر، لوتور، دات دو باريسيون اي لو جونر. كيسيون نيميرو 2 اللي ما كتحملوش هي سيتويي سو تكست دون لوفر، غديروا لا سيتوياسيون دو باساج. بالنسبه للجزء الثاني ديال ليتود دو تكست هو لاناليز دو تكست، يعني دي كيسيون الريبونس ديالهم كاين في لو تكست. Quels sont les personnages présentés par Voltaire dans ce texte؟ ما غاديش نشرح لكم باش هكا ديروا واحد ليفور شويه، من بعد عاد غندير لكم الكوريكسيون. Pour quelle raison Candide est-il désigné par ce nom؟ Quel est le ton dominant dans ce passage et pourquoi? L'auteur critique l'aristocratie, montrez-le par deux exemples du texte. Expliquez la logique de la théorie de Pangloss. السؤال 8 فيه جوج ديال الأجزاء. Quel est le ton utilisé dans ce passage? Le plus beau des châteaux, la figure de style employée dans cette phrase. عطاوكم جملة كاينه في هذاك لو تكست وقال لكم اين فيغور دو ستيل، واش بيرسونيفيكاسيون واش ميتافور واش ايبربول. غوكوبي لا بون ريبونس، غادي تعزل الجواب صحيح. بالنسبه للناس اللي باقا عندها مشاكل في فيغور دو ستيل تخليها لي في لي كومونتير باش نحاول هكا نقدر نعاود معكم الشرح ديال لي فيغور دو ستيل ونديروا تمارين وحدين اخرين علاش لا. اخر بارتيه هي الرياكسيون بيرسونيل فاس او تكست. هاد السؤال 9 و10 يا اما كيقولوا لكم عطينا الراي ديالك في شي حاجه، ولا كيسولوك على شي حدث اللي كاين من وراء هاد الحدث اللي في هاد لو تكست اللي عندكم. المهم هنا عندنا كاين الفوكاليزاسيون يوتيليز لو ناراتور. هنا سولوك على الفوكاليزاسيون اللي كاينه في هاد لو تكست اللي عندك. سؤال 10 d'après votre lecture de l'œuvre pourquoi Candide était-il chassé du château؟ هاد السؤال هذا خصك ضروري تكون قاري لو شابيتر كامل باش تقدر تجاوب عليه. بالنسبه للبرودكسيون écrite
En vous référant à l'incipit de Candide, rédigez un commencement d'un conte philosophique en respectant les caractéristiques de celui-ci. كنتمنى لكم حظ موفق في هذا الفرض او الامتحان التجريبي بالنسبه للباك احرار، وتسناو الفيديو اللي غنديرو فيه ان شاء الله الكوريكسيون. كنتمنى كلشي بارطاجي الفيديو باش الناس اللي باغا تجيب معدلات مزيانه حتى هي يوصلها. والى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده.